لا فيديو غنشوفوا واحد ليكزارسيس دابليكاسيون ديال الالغوريثم غنشوفوا التطبيق ديالو بان لونغاج دو بروغراماسيون اللي هو بيتون. L'exercice que Goulina écrit un algorithme qui demande de l'utilisateur de taper la quantité de produits vendus et le prix de vente et afficher le chiffre d'affaires de l'entreprise. يعني on demande à l'utilisateur يدخل لنا quantité ou le prix de vente. حنا خصنا نقولوا ليه le chiffre d'affaires. أول شيء غنديرو étape par étape هو غنديرو واحد العنوان algorithme نسميو chiffre d'affaires. ثانيا les variables شنو هما produit vendu يعني هذيك لا quantité يعني غتكون entier. le prix de vente يعني تا هو اللي غيدخل l'utilisateur و chiffre d'affaires هو اللي غنافيشيو. prix de vente و chiffre d'affaires يكونوا دي ريال. دوزو تاني حاجة نديرو ديبي غنديرو écrire شنو ان افيشيو utilisateur واحد الميساج غنقولو ليه entrer la quantité de produit باش يعرف شنو يدخل. من بعد غيدخل واحد لا فالور نقراوها يعني افيكتيوها في هاد لو فاريابل. تاني حاجه غنقولو ليه لو بري يعني نقولو entrer le prix de vente. من بعد غنديرو نقراو ومن بعد نديرو لوبيراسيون المهمه هي غنافيكتيو شيفر دافير ليه القيمه ديال لو بري دو فونت او البرودوي لا كونتيتي يعني غتكون بحال هكا. وفي الاخير غنديرو écrire و غنافيشيو لو شيفر دافير écrire لو شيفر دافير اي لو شيفر دافير يعني غيكون على برا يعني وغيتافيشا لوتيليزاتور القيمه الكليه. دابا غنديرو لو تيست ديال البروغرام. دابا نشوفو لابليكاسيون عن طريق لونغاج دو بروغراماسيون بيتون. دابا شنو خصنا نديرو واحد دي انبوت يعني يدخل لوتيليزاتور وحنايا نديرو العمليه ديالنا عن طريق بيتون. امر سهل. اول حاجه نشوفو واحد تيست باش نافيشيو نشوفو ديك ايكريغ و لير. برينت هي معنيتها ايكريغ باش تافيشا لينا نديرو اونطري مثلا بحال هكا ونديرو ران كما تشوفوا معايا هنا في لا كونسول كتافيشا داكشي درنا ليه لي برينت. دابا في بيتون كاين واحد الحاجه زوين ميزه معروف بيتون بالاختصار ديالو يعني اننا باش بلاص ما نديكلاري واحد لا فاريابل ما عندوش لا لو تيب غنديكلاريوها ديريكت هنايا ولا كونستون ديريكت فقط كنديرو الاسم فقط. باغ اكزومبل بغينا لا كونتيتي غنديرو كونتيتي فقط بحال هكا ما نعطيوه حتى قيمه حيت لوتيليزاتور هو اللي يعطي قيمه ساهله. غنديرو تساوي شنو غتكون في هاد الكونتيتي نديرو انبوت هادي معنيتها ليغ داكشي اللي غيدخل لوتيليزاتور باش يعرف شنو غيدخل. عندي واحد الميساج داخل هاد انبوت غنقولوا لي اونطري لا كونتيتي يعني هنا يعني داكشي اللي غيتافيش لي هاد الميساج داكشي اللي غيدخل غيتحط في هاد لا كونتيتي في هاد لا فاريابل. مثلا تافيش لي هنا شتي كديروا لي هنا كيقول لي دخل مثلا بحال هكا شي قيمه ولات دابا ولات في هاد لا كونتيتي. نفس الشيء غنديرو بالنسبه للبري عندي واحد الفاريابل سميتو بري اوكي غنديرو اونطري لو بري ها هو يدخلو. من بعد شنو غيدير دابا ولا عامري عند لا كونتيتي هاد البري. دابا غندير واحد الفاريابل اخر هو الشيفر دافير. شنو غتكون فيه افيكتاسيون هي تساوي وحده هادي معنيتها افيكتاسيون ماشي معنيتها تساوي ديال الماط يعني كونديسيون يعني مقارنه لا هادي تساوي وحده هي افيكتاسيون يعني الشيفر دافير تكون فيها هي تكون فيها لا كونتيتي مضروبه في لو بري. وفي الاخير غنديرو بالافيشاج عن طريق ايكريغ ماشي ايكريغ عفوا في بيتون هي برينت غنديرو شيفر دافير اوكي نديرو ران لا كونتيتي. وهذا عارفين الغوريثم كيخدم سطر بسطر يعني يبدا سطر هذا من بعد هذا من بعد هذا من بعد كيدخل لا كونتيتي ندخل باغ اكزومبل 100 ضربت هنا اسمعوا لي 100 دو بري مثلا 34 وفي الاخر اوكي كاين شي غلط هنا
كونتيتي في البري كانت بالنسبة لبلان كاين شي غلط هادي سيكونس باي نوت اوف تايب str داك يعتبرو انت كاين واحد المشكل دابا ني درنا واحد المدخله هنا غادي نشوفوها من بعد حيت هنا ما حددناش لو تيب ديال هذا حيت في بيطون ما كنقولوش لو تيب هنا شنو تعتبر المدخل اللي دخل هاد 5 اعتبرو سترينغ وسترينغ ما يمكنش نديرو ليه الضرب مع سترينغ دابا الا درنا بليس باغ اكزومبل هنا غنديرو دابا لو تيست غنديرو 1 و 2 شي افيشا ليا 12 شت ليا 1 لصقه مع 2 هنا خصنا نديرو واحد الحاجه كتسمى الكاستينغ احنا نشوفوها هنا ندخلو لهاد الموقع كتبدل لي لا فورم ديالو يعني هنا شنو خصنا نديرو خصنا نجيو هنا قبل الانبوت خصنا نديرو انت اوكي بليس انت يعني بحال كنبدلو ليه لو تيب ديالو حيت هنا كاين مشاكل في بيطون ما فيهوش هاد التيب دابا الا جربنا دابا نديرو ضرب نديرو لا كونتيتي يا افيشا ليا لو ريزلت حيت هذا كونتيتي هذا انبوت اعتبرو سترينغ اعتبرو شين دو كاركتر زائد شين دو كاركتر يعني لاصقهم ميمكنش دير الضرب هنا شنو درت الكاستينغ يعني نبدلو كنبدلو لو تيب من سترينغ الاونتي يعني كونتيتي ولات نيت رقم ما بقاتش سترينغ يعني يقدروا نديروها الضرب عن طريق هذه كتسمى كاستينغ يعني هادشي غنشوفوه في بيطون كتر المهم هذا كان التطبيق ديال الالغوريثم المهم هو الالغوريثم تفهموا الالغوريثم هذا ماشي مهم دابا المهم هادشي كيف هاد الفيديو كتمنى يكون عجبكم الى الفيديو الجاي